Welcome back. عندي سؤال لبنات تاني، لبنات ده، بنات اللي جاني يحبوا اولاد مفلسين ديل، بنات ده راسهم فيه شنو بالظبط؟ واوي. يعني انت لما تمشي تحب لك ولد مفلس، ولد ما شغال، ولد راسك فيه شنو بالظبط؟ يعني انت خدت في راسك يا تو فكرة بالظبط، هيحصل شنو؟ شنو جاي يتغير؟ بكون قاعد معهم بس كده. ماشي، انا ما جاي نقول ناس ما يحبوا، ناس يحبوا، لكن انت تحب لك زول شغال، زول مسؤول، زول مسؤول عن حياته، عن نفسه، وعنده طموح لقدام، عنده فكرة داير يطور نفسه، وهو شغال على الفكرة ده، هو شغال. ما تمشي تحب لي زول قاعد في قهوة 24 يا زول. انت الفكرة بتاعك في راسك في شنو بالظبط؟ يعني انت تقدر توصل لشنو بالظبط لما تحب لك ولد مفلس؟ ده سؤال بجد. معلش. جوا خالص.